بسم الله الرحمن الرحيم كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على عبده ورسوله الأمين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه وعمل بسنته إلى يوم الدين. وبعد، فيقول الله تبارك وتعالى: إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله وإذا كانوا معه على أمر جامع لم يذهبوا حتى يستأذنوه إن الذين يستأذنونك أولئك الذين يؤمنون بالله ورسوله فإذا استأذنوك لبعض شأنهم فأذن لمن شئت منهم واستغفر لهم الله إن الله غفور رحيم. لا تجعلوا دعاء الرسول بينكم كدعاء بعضكم بعضا قد يعلم الله الذين يتسللون منكم لواذا فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم. ألا إن لله ما في السماوات والأرض قد يعلم ما أنتم عليه ويوم يرجعون إليه فينبئهم بما عملوا والله بكل شيء عليم. هذه الآيات الثلاث جاءت في ختام هذه السورة العظيمة، سورة النور، وهي تتعلق بكل المضمون الذي جاء في هذه السورة. قال جل وعلا: إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله وإذا كانوا معه على أمر جامع لم يذهبوا حتى يستأذنوا. إنما بالحصر، حصر الله تبارك وتعالى في مسمى أهل الإيمان إنما المؤمنون، ثم وصف الله تبارك وتعالى هؤلاء المؤمنون. المؤمنون بالألف واللام، ويسمى الإيمان، هذا اسم شريف. الإيمان أطلقه الله تبارك وتعالى على هؤلاء الذين صدقوا بكلمات الله تبارك وتعالى وكتبه والتزموا ذلك، صدقوا بما أخبر الله تبارك وتعالى به عن نفسه وعن غيبه وعن رسالاته سبحانه وتعالى، وعملوا بمقتضى هذا التصديق. إنما المؤمنون، وإذا أطلق الإيمان فإنه يتضمن العمل. إنما المؤمنون، قال جل وعلا: الذين آمنوا بالله ورسله. هذه أول صفة يدخل فيها الصفة الحقيقية لمسمى الإيمان، اللي قال جل وعلا: الذين آمنوا بالله ورسوله. آمنوا بالله يشمل هذا تصديقهم بكل ما أخبر الله تبارك وتعالى به عن نفسه وعن غيبه سبحانه وتعالى. ولا شك أنه لا يكون إيمانا إلا إذا كان هناك إقرار بهذا، عمل للقلب ثم عمل للجوارح، عمل بمقتضى هذا التصديق. ورسوله، محمد صلوات الله وسلامه عليه هو رسول الله الذي أرسله الله تبارك وتعالى من عنده، وأعطاه الله تبارك وتعالى هذه الرسالة. وهنا نسب الله تبارك وتعالى هذا الرسول نفسه، قال: ورسوله، فهو رسوله الذي أرسله. وهذا يشمل هذه المعاني القلبية من عمل القلب وما يتضمنها من عمل الجوارح. ثم خص الله تبارك وتعالى أمر هنا بعد هذا العام أمر مخصوص، قال: وإذا كانوا معه على أمر جامع لم يذهبوا حتى يستأذنوا. هذا من مقتضيات إيمانهم بالله ورسوله. إذا كانوا معه، إذا كان هؤلاء المؤمنون معه، مع النبي صلى الله عليه وسلم، على أمر جامع، أمر يقتضي أن يجتمعوا عليه كالجهاد، فهذا أمر جامع، أو المشورة، أو أمر من الأمور مما يحل بالمسلمين ويطلب النبي أن يجتمعوا لذلك، كما كان النبي إذا جاء أمر من الأمور يقول: الصلاة جامعة، ويجمع أهل الإيمان. فإذا كان أمر من الأمور التي يجب أن يجتمعوا لها وجمعه النبي لهذا، كأن أمرهم بالخروج أو أمرهم أن يجتمعوا في المسجد، أمر جامع.
قال جل وعلا لم يذهبوا حتى يستأذنوا، يعني لا يخرج أحد من هذا الجمع إلا إذا استأذن النبي صلوات الله وسلامه عليه، فإن النبي هو قائد هذه الأمة وهو رأسها صلوات الله وسلامه عليه، وقد جمعهم لأمر ما، فلا خروج من هذا الجمع إلا باستئذان النبي صلوات الله وسلامه عليه، لأنه في الأمة بمثابة كذلك، يعني ليس رسول الله فقط في تبليغ الدعوة، بل كذلك هو إمامهم وهو قائدهم في الحروب، وهو رئيسهم الذي يرأسهم، هو سيدهم صلوات الله وسلامه عليه، يأمر هذا بأن يتخلف، يأمر هذا بأن يخرج، يأمر هذا، فالأمر له، الأمر الزمني الآن له صلوات الله وسلامه عليه. لم يذهبوا حتى يستأذنوه، يعني يستأذنوه، يطلبون إذنه وسماحه في أن يخرجوا عن هذا الأمر الجامع. انشغل له مشغلة في بيته، أراد أن يتخلف، أراد أن يخرج، هذا لابد من استئذان النبي صلوات الله وسلامه عليه. ثم قال جل وعلا إن الذين يستأذنونك أولئك الذين يؤمنون بالله ورسوله. فبعد أن ذكر الله تبارك وتعالى أن المؤمنين هم الذين آمنوا بالله ورسوله بهذا الأمر يعني العام، ثم أتى بالأمر الخاص وهو الاستئذان عند الأمر الجامع، يخبر سبحانه وتعالى أيضا من عكس هذه القضية مطابق لها، أن الذين يستأذنون النبي عندما يريدون أن يخرجوا من هذا الأمر الجامع فهم أهل الإيمان، فهم أهل الإيمان. إن الذين يستأذنونك أولئك الذين يؤمنون بالله ورسوله. فالقضية تصبح يعني عرضت بهذا الوجه ثم ثنيت بهذا الوجه لتطابق مع بعضها. فأهل الإيمان، أهل الإيمان الحق هم الذين يؤمنون بالله ورسوله ويستأذنوا عند الخروج من الأمر الجامع، والذين يستأذنون النبي صلى الله عليه وسلم إذا كان الأمر جامعا فهم الذين يؤمنون بالله ورسوله. قال جل وعلا فإذا استأذنوك لبعض شأنهم فأذن لمن شئت منهم. فإذا استأذنوك لبعض شأنهم، لأن هناك شأن من الشؤون يجب أن يعني يرجعوا إليه، كأن تكون مثلا عنده مريض في البيت أو عنده شغل قاهر يمنعه من أن يعني يسير مع النبي في هذه الغزوة أو يكون معه في هذا الوجه. فإذا استأذنوك لبعض شأنهم فأذن لمن شئت منهم. والله يقول هنا لبعض شأنهم لأنه ليس كل شأن يستأذن له، فهذا دل على أنه الإنسان لا يستأذن إلا لشأن ذي بال يستحق أن يستأذن منه، ما يستأذن لأي شأن من الشؤون، لبعض شأنهم فأذن لمن شئت منه. هنا سمح الله لنبيه أن يأذن لمن شاء منهم، وذلك بأن يتأخر. فالأمر هنا بيد النبي صلوات الله وسلامه عليه، إن شاء أذن وإن شاء لم يأذن صلوات الله وسلامه عليه. فأذن لمن شئت منهم واستغفر لهم الله. وهذا بيان استغفر لهم، اطلب لهم مغفرة الرب تبارك وتعالى، وهو بيان أنه يعني حتى وإن فعل هذا الفعل المؤمن فإن هذا يعني كأنه نوع من التقصير ونوع من الذنب يستحق أن يطلب مغفرته من الله تبارك وتعالى. استغفر لهم الله أنهم يستأذنوا ويريدوا الخروج في هذا الوقت الذي يجب أن يكونوا مجتمعين فيه مع النبي صلوات الله وسلامه عليه. إن الله غفور رحيم. إن الله غفور رحيم يعني سمح الله تبارك وتعالى، الله ذو مغفرة. مغفرة هي الستر والتغطية للعيوب والذنوب، وهو رحيم بعباده سبحانه وتعالى أن شرع لهم هذا التشريع في أن جعل هناك في الأمر الجامع فيه فسحة في أن يتخلف الإنسان، وإلا لو يعني حتمه الله تبارك وتعالى وجعل أنه لا استئذان بتاتا، لا طلب للإذن في الأمر الجامع، لكان الأمر أصبح واجب وفرض كما يقال، خلاص لا هذا ساعة حرب ولا يقبل فيها أي اعتذار وأي إذن. لله تبارك وتعالى أن يشرع هذا وأن يفرضه على عباده سبحانه وتعالى، ولكن من رحمة الرب تبارك وتعالى أنه جعلها. قال يعني فإذا استأذنوك لبعض شأنهم فأذن لمن شئت منهم واستغفر لهم الله إن الله غفور رحيم. ثم
وضع الله تبارك وتعالى رسوله في الموضع العظيم الذي يجب أن يوضع فيه، وأن هذا خصوصية له من دون سائر المؤمنين. فقال جل وعلا: لا تجعلوا دعاء الرسول بينكم كدعاء بعضكم بعضا. يعني يا أيها المؤمنون لا تجعلوا دعاء الرسول بينكم كدعاء بعضكم بعضا. لا تظنوا وتعتقدوا أن دعاء الرسول يعني نداءه لأحد من المؤمنين كما ينادي أي مؤمن أخاه ويطلب منه شيء. لا، دعاء النبي صلى الله عليه وسلم لأحد من المؤمنين ليس كدعاء أي مؤمن لمؤمن آخر، فإن الرسول هو رسول الله، فدعاؤه لأحد مؤمن أقبل يا فلان أو تعالى، لا، يصبح هذا أمر يعني كالأمر الإلهي يجب طاعته ولا يحل يعني معصيته بحال، ولو كان في طاعة من الطاعات وعبادة أخرى من العبادات المستحبة، فإنه يجب قطع هذه الطاعة والعبادة وتلبية أمر النبي، لأن أمر النبي واجب هنا. كما مر النبي صلى الله عليه وسلم على رجل كان يصلي متنفلا، ثم قال له: يا فلان تعال. فأتم الرجل صلاته، ثم أتى النبي صلى الله عليه وسلم فقال له النبي: لما لم تأتي عندما دعوتك؟ فقال صلى الله: كنت أصلي. قال: لم تسمع قول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم؟ فدعوة النبي صلى الله عليه وسلم لأحد من المؤمنين وإن كان في الصلاة التي لله هي صلاة النافلة يجب أن يقطع صلاته وأن يأتي. وكذلك الأمر طبعا بالنسبة للوالدين، فإن الوالدين إذا يعني دعوا ابنهما وهو في صلاة نافلة يجب أن يعني يلبي دعوتهم في الأمر الواجب. فالله تبارك وتعالى يقول: لا تجعلوا دعاء الرسول بينكم كدعاء بعضكم بعضا. إذا دعاك النبي ليس كما يدعوك أي أحد من المؤمنين. وكذلك دعاء الرسول يعني أن تدعو الرسول صلى الله عليه وسلم. نداءكم للنبي إياك أن تجعله كما تنادي أي أحد، فأنت قد تنادي صديقك: يا فلان، يا أبا فلان، فتناديه بالكنية أو تناديه باسمه. أما النبي لا ينادى لا باسمه ولا بكنيته، فلا يقال له يا محمد ولا يا محمد بن عبد الله ولا يا أبا القاسم، لا، وإنما يدعى بوصفه صلى الله عليه وسلم، بوصفه بأنه رسول الله، فيقال له يا نبي الله، يا رسول الله، فلا يدعى إلا بوصفه أنه هو عبد الله ورسوله، هو رسول الله وهو نبي الله. أما أن يقال له يعني يا محمد أو يا أبا القاسم أو يا محمد بن عبد الله أو نحو ذلك، لا ينادى النبي باسمه صلى الله عليه وسلم، وإنما ينادى بوصفه صلوات الله وسلامه عليه. لا تجعلوا دعاء الرسول، يعني هنا دعاء الرسول دعاء الرسول لكم، أو دعاء الرسول دعاؤكم للرسول صلى الله عليه وسلم كدعاء بعضكم بعضا. فالوجه الأول: لا تجعلوا دعاء الرسول يعني دعاء الرسول لكم كدعاء بعضكم بعضا. ثم قال جل وعلا: قد يعلم الله الذين يتسللون منكم لواذا، أي تخويف وتحذير من الله تبارك وتعالى. قد يعلم الله، قد للتحقيق، يعلم الله الذين يتسللون منكم لواذا. التسلل هو الذهاب بخفية، هو الذهاب بخفية دون أن يعني أن يعرفه أحد من الموقع الجمع. نقول تسلل إلى هذا الأمر من باب أنه يعني اتبع الطرق الخفية حتى يدخل فيه. قد يعلم الله الذين يتسللون منكم لواذا. لواذا الحال كونهم يلوذون بشيء، يعني يكون في مكان يقوم يختفي خلف شجرة مدة، يختفي خلف ناقة، خلف جدار، خلف كذا، خلف شخص، من وراء هذا من المكان هذا، يستتر يلوذ بالليل، ينتظر ان الليل يحل فلا يراه احد فيقوم يستره الليل فيذهب. قد يعلم الله الذين يتسللون منكم لواذا. اللواذ اللي هو العياذ والالتجاء، يلتجئ الى امر يخفيه عن الاعين. ثم قال جل وعلا: فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم. وهذا زجر وتهديد شديد ووعيد من الله تبارك وتعالى لمخالفة أمر النبي صلى الله عليه وسلم.
فليحذر بلام الأمر وفعل الأمر ليحذر، يصبح هنا هذا الفعل المضارع الذي سبقته لام الأمر يصبح للأمر. فليحذر الذين يخالفون عن أمره، ليحذروا هذا، يخالفون عن أمره، أمر النبي صلوات الله والسلام عليه، أن تصيبهم فتنة. الفتنة تأتي بمعنى الشرك، وتأتي بمعنى الرسوب في اختبار، معنى اختبار وابتلاء ثم يفتن الإنسان فيه بمعنى أنه يرسب فيه. فتصيبهم فتنة ليس معنى أنه أصل الاختبار، وإنما الرسوب في الاختبار، فإن أصل الاختبار هذا للكل، يفتن الله تبارك وتعالى عباده يعني ويختبرهم بصنوف ألوان الاختبار، يختبرهم بأعدائهم، يختبرهم بالخير، ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون. فالشر والخير إنما هي مناط الاختبار، لكن فيه من يصيبه الله بالشر فيفتن، يعني يقع في الفتنة، وفي من يعطيه الله الخير فيفتن. فهذا فتن بمعنى أنه مش اختبر فقط، بل اختبر فرسب في اختباره. أن تصيبهم فتنة ليس أن يختبرهم الله تبارك وتعالى باختبار، بل أن يرسبوا في هذا الاختبار وأن يقعوا فيه، إما بشرك، وهذا أعظم أنواع الفتنة، إنه يقع في الشرك، والوقوع في الشرك هذا أعظم أنواع يعني البلاء. فإن الشرك من مات عليه لا كفارة له، إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء. فهذا أعظم نوع من أنواع يعني السقوط في الفتنة. كما قال الله تبارك وتعالى: ومن الناس من يعبد الله على حرف فإن أصابه خير اطمأن به وإن أصابته فتنة انقلب على وجهه. قال جل وعلا: خسر الدنيا والآخرة، ذلك هو الخسران المبين. يدعو من دون الله ما لا ينفعه وما لا يضره، يدعو من دون الله ما لا يضره وما لا ينفعه، ذلك هو الضلال البعيد. يدعو لمن ضره أقرب من نفعه، لبئس المولى ولبئس العشير. فهذا الفتنة الكبرى. الفتنة الكبرى أن يفتتن إنسان بعد أن يختبر فيدعو من دون الله ما لا يضره ولا ينفعه ويفتن بالشرك عياذا بالله. وفي فتنة بالقعود عن أمر الله تبارك وتعالى والسقوط عن هذا فيما يحل بعد ذلك من هذه العقوبة الإلهية، كالذين يعني قعدوا عن القتال. مثلا في غزوة تبوك قعد ناس عن القتال، منهم واحد مثل جد بن قيس، قال له النبي يقول له: يا جد هل لك في جلاد بني الأصفر، يعني قم لجلاد الروم. فقال: يا رسول الله يعني نساء الروم جميلات، وأنا إذا ذهبت هناك أخاف أن أفتتن بهؤلاء الجميع يعني فأقع في الزنا. فقال جل وعلا: ومنهم من يقول إذن لي، أي في القعود، ولا تفتني. قال جل وعلا: ألا في الفتنة سقطوا، ألا في الفتنة سقطوا وإن جهنم لمحيطة بالكافرين. هذا سقط في الفتنة، وهي مخالفة أمر النبي صلى الله عليه وسلم، وما يترتب على هذه المخالفة من انظر العقوبات الإلهية التي جاءت بعد هذا، التي جاءت في المتخلفين عن غزوة تبوك. فإن الله تبارك وتعالى قد وصمهم بكل نقيصة، وقال: قيل اقعدوا مع القاعدين، وحل بهم ما حل من العذاب في الدنيا والآخرة. فتصيبهم فتنة عقوبة كذلك، يعني إما أن يقعوا في شرك، هذا أعلاه، وإما أن يقعوا في معصية النبي صلى الله عليه وسلم، فيقعوا بعد ذلك فيما يترتب على هذه المعصية من الوصف بالقعود والفسق والخروج عن طاعة الله تبارك وتعالى، وما يترتب على هذا بالعقوبة في الدنيا والآخرة. أو يصيبهم عذاب أليم، إما يصيبهم هذه الفتنة التي يعني
قد تجرهم إلى الشرك بالله تبارك وتعالى والنكول، أو يصيبهم عذاب أليم، عذاب أليم في الدنيا والآخرة. قد يسلط الله تبارك وتعالى رسوله عليهم فيعاقبهم، وقد يدخر الله تبارك وتعالى لهم العذاب الأليم في الآخرة عياذا بالله، وكل هذا من جراء مخالفتهم لأمر النبي صلى الله عليه وسلم. وهذه الآية شديدة جدا، وبيان أن كل مخالف لأمر رسول الله صلى الله عليه وسلم فإنما يعرض نفسه لفتنة من الله تبارك وتعالى أو عذاب أليم في الآخرة. فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم، وهذا للجميع، يعني للمخاطبين مع النبي صلى الله عليه وسلم لهم وقت التنزيل من الصحابة، وكذلك لمن بعدهم. كل من خالف أمر رسول الله صلى الله عليه وسلم، أمر رسول الله افعل هذا، وقال لا هذا يعني هذا أمر النبي وأنا أطيعه مثل أمر الله، فرق بين أمر الله وأمر رسوله، فهذا معرض يعني عقوبة الرب تبارك وتعالى. فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم. ثم وعظ الله تبارك وتعالى يعني عباده المؤمنين موعظة عامة شاملة في ختام الآيات، فقال: ألا إن لله ما في السماوات والأرض. ألا أي فاعلموا أيها المخاطبون، ألا الإعلامية، إن لله ما في السماوات والأرض. إن بالتأكيد لله لا لغيره سبحانه وتعالى الواحد الأحد، ما في السماوات والأرض، كل ما في السماوات والأرض، السماوات وما فيها والأرض وما فيها كلها لله. في السماوات ملائكة، الجنة وما فيها مما ذكرها الله تبارك وتعالى، مخلوقات قد يعني لم يخبرنا الله تبارك وتعالى عليها، كل هذه ما فيها وما فيها من الكنوز والعطايا. ورزقكم في السماء وما توعدون، فهذه كلها لله، والأرض كذلك كلها لله. ألا إن لله ما في السماوات والأرض، قد يعلم ما أنتم عليه، قد بالتحقيق يعلم الله تبارك وتعالى ما أنتم عليه بأي حال، كل ما أنتم عليه يعلمه الله تبارك وتعالى، يعني حال إيمان وطاعة، حال نكول وخروج عن طاعة الله تبارك وتعالى، أي إضمار للخير والشر وإن كان في القلوب يعلمه الله عز وجل. قد يعلم ما أنتم عليه، يعني الذي أنتم عليه، قد للتحقيق، يعني يعلم الله تبارك وتعالى ما أنتم عليه. إيش تكون عليه؟ فالله تبارك وتعالى عالم به. وهذا كما قال تبارك وتعالى: أولم يكفي ربك أنه على كل شيء شهيد، وكقوله جل وعلا: وما تكون في شأن وما تتلو منه من قرآن ولا تعملون من عمل إلا كنا عليكم شهودا إذ تفيضون فيه وما يعزب عن ربك من مثقال ذرة في الأرض ولا في السماء ولا أصغر من ذلك ولا أكبر إلا في كتاب مبين. قد يعلم ما أنتم عليه أيها العباد، ويوم يرجعون إليه فينبئهم بما عملوا. يوم يرجعون إليه هو يوم القيامة. وقال جل وعلا: يرجعون إليه، لأنه الخلق من الله بدأ، هو الذي خلقه سبحانه وتعالى، ومصير الخلق إلى الله تبارك وتعالى. فمصير العباد إلى الله تبارك وتعالى ليواجهوا أمره سبحانه وتعالى ويواجهوا حسابهم عنده. فمرجع العباد كلهم إلى الله تبارك وتعالى ليحاسبهم بلا واسطة. ما منكم إلا وسيكلمه ربه، ليس بينه وبينه حاجب أو ترجمان يحجبه دونه، فيقول له: ألم يأتك رسولي فبلغك وأتيتك مالا وأفضلت عليك فما قدمت لنفسك. إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم. الإياب هو الرجوع، رجوع العباد كلهم إلى الله تبارك وتعالى، وحساب العباد كلهم على الله، لا يحاسب العباد إلا الله تبارك وتعالى. فالله يقول: ويوم يرجعون إليه، وهذا اليوم هو يوم القيامة. هذا يوم القيامة، هذا يوم يرجع فيه العباد إلى ربهم وخالقهم سبحانه وتعالى. قال جل وعلا: فينبئهم بما عملوا. النبأ هو الخبر العظيم،
فينبئهم بما عملوا، يعني فيخبرهم الله تبارك وتعالى بكل الذي عملوا. ما الذي عملوه يخبرهم الله تبارك وتعالى، وذلك أن الله تبارك وتعالى قد أحصى على كل نفس عملها، ولا يغيب عنه من عمل عباده شيء سبحانه وتعالى. أحصاه علمه سبحانه وتعالى يعلمه، وكذلك أحصي هذا كتابة كتبه الله تبارك وتعالى قبل أن يخلق الخلق في اللوح المحفوظ، ثم تنزلت هذه الكتابة كذلك يدونه الله تبارك وتعالى، يعني بداية عند كل نفس. كل نفس عند نفخ الروح يكتب يعني مجمل عملها وأجلها وخاتمتها، شقي وسعيد، ونوعها. قل رب أي رب ذكر أو أنثى، شقي وسعيد، ما عمله، ما رزقه، ما أجله. ثم الكتابة التفصيلية كتابة الملكين، إن كل نفس لما عليها حافظ، فما من نفس خلقها الله تبارك وتعالى إلا عليها حافظ محصي يحصي عليها أعماله. ويوم القيامة يعطى الإنسان كتاب هذا الأعمال الذي أحصي عليه وكتب له. قل خذ هذا كتابك، اقرأ كتابك، كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. فكل إنسان سيوقف أمام عمله يعطيه الله تبارك وتعالى إياه. يوم تطير الصحف كما قال النبي، ثم تطير الصحف فآخذ بيمينه وآخذ بشماله. فأهل الإيمان يأخذون كتابهم بأيمانهم، وأهل الكفر والعصيان يأخذون كتابهم بشمائلهم من خلف ظهورهم إهانة له. يعني يعطى كتابه من خلف ظهره فإهانة له، فيتناول الكتاب يعني من خلف ظهره. أما المؤمن لا، يقدم له كتابه يعني من أمامه تكريما له. ويوم يرجعون إليه فينبئهم بما عملوا بالذي عملوه، كل الذي عملوه، كما قال جل وعلا: أحصاه الله ونسوه. أحصاه الله، عد. والإنسان ينسى، ممكن يعمل أعمال ينساها، لكنه يفاجأ بأنها مسطورة، كما قال تبارك وتعالى في شأن الكفار: ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها. قال جل وعلا: وجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحد. فينبئهم بما عملوا. ثم قال جل وعلا: والله بكل شيء عليم. الله سبحانه وتعالى عليم بكل شيء، لا يخفى عنه من أعمال عباده شيئا سبحانه وتعالى. هذا أعظم زاجر في القرآن، هو إخبار الله تبارك وتعالى عباده بأنه محصن عليهم وعليم بكل أعمالهم. لكن لمن يعي ويؤمن، وهذا هو سبيل الإحسان. كما قال النبي صلى الله عليه وسلم لما سئل الإحسان قال: أن تعبد الله كأنك تراه فإن لم تكن تراه فإنه يراك. فالمؤمن يعلم أن الله تبارك وتعالى يراه وهو مطلع عليه، ويعبد الله كأن الله أمامه سبحانه وتعالى، معتقد أن الله يراه ويعلم بكل صغيرة كبيرة له. وأما الكافر والمنافق فإنه قد رفع هذا الأمر وابتعد عن هذا الأمر وعمي عن هذا الأمر. وما كنتم تسترون أن يشهد عليكم سمعكم ولا أبصاركم ولا جلودكم ولكن ظننتم أن الله لا يعلم كثيرا مما تعملون. وذلكم ظنكم الذي ظننتم بربكم أرداكم فأصبحتم خاسرين. بهذا الختام العظيم تنتهي هذه السورة التي بدأها الله تبارك وتعالى بهذا الأمر الإلهي القوي: سورة أنزلناها وفرضناها وأنزلنا فيها آيات بينات لعلكم تذكرون. الزانية والزاني فاجلدوا كل واحد منهم 100 جلدة ولا تأخذكم بهما رأفة في دين الله إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر وليشهد عذابهما طائفة من المؤمنين. وسارت يعني السورة في بيان هذه الأحكام على هذا النحو، ثم في بيان أحوال يعني هؤلاء المنافقين وموقفهم في الجهاد وموقفهم في الدين. ثم ختمت هذه السورة بهذه المواعظ العظيمة وبيان منزلة الرسول في الأمة، وأنه لا ينبغي أن ينظر إلى دعائه إلا أن كدعاء أي أحد، ثم ليعلموا أن الله تبارك وتعالى هو ملك السماوات والأرض، وأنهم سينبؤون بين يديه سبحانه وتعالى بكل ما عملوا. ألا إن لله ما في السماوات والأرض قد يعلم ما أنتم عليه ويوم يرجعون إليه فينبئهم بما عملوا
والله بكل شيء عليم. والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم.